سي بون ديماريو اوتلوك ديالنا. هنا غادي نجيو لهنايا كتكتب اوتلوك عادي تو سامبلومون. فوالا غادي يبان لك سواء تبان لك لا فيرسيون ديال اوتلوك اللي مانستالي عندك هنا، سواء انت مانستالي 2010 و 2016 ولا نامبورط كيل فيرسيون. فوالا تكونيكطاو لهاد الاوتلوك ديالنا. هو كي اونفوي هاد لي روكيت على حساب هاد الايميل ديالي، كيشوف واش الايميل واش كاين ولا ما كاينش. اول اوبسيون غادي نشوفو هما لي كونتاكت. هاد لي كونتاكت كومون كريي ان كونتاكت ولا سيبريمي ان كونتاكت ولا الموديفيكاسيون ديالو، ولا كومون اجوتي هاد لي كونتاكت دوبوي اون ليست. بحال مثلا باغ اكزومبل تيكون عندك ما كيبانش لكم والو بلاتي تسنى ما كيبانش كاع ديك كتخدم في المكان. دابا مزيان كيبان. صافي كيبان لو سيت دابا صافي. فوالا نعاودو هذا من الاول باش يبان لكم نتوما بريسيدون. فوالا حلينا اوتلوك. اول حاجه شنو درت؟ تو سامبلومون جيت لهنا كتبت اوتلوك. فوالا كليكيت عليه عطاتني هاد لاباج هادي. مزيان. من بعد درنا سويفون. غنجي هنا غادي ندير لو نو ديالي والادريس ميل. هنا المود باس ديالي. فوالا هنا هو كي اونفوي هاد لا روكيت باش يفيريفي هذاك الميل ديالي، شوف الميل، تاكد من الميل والمود باس اكسيتيرا. قلنا غادي نشوفوا هنا هاد لي زوبسيون اللي كاينين في هاد اوتلوك. غادي نبداو اول حاجه بلي كونتاكت. نشوفوا كومون كريي ان كونتاكت ولا سيبريمي هاد لو كونتاكت هذا، كومون لو موديفي، ولا الا بغينا ناجوتيو اون ليست دو كونتاكت. يعني عندنا بزاف ديال ليست دو كونتاكت بغينا ناجوتيو مثلا كتاجوتيها بالاكسل ولا تاجوتيها بداك لي فيشي. مثلا باغ اكزومبل عندكم في التليفون، مثلا انت عندك تليفون قديم شريتي شي واحد جديد بغيتي انت تابلودي هذوك لي كونتاكت ديالك بلا الجيميل، بلا ما تستعمل لا ميثود ديال الجيميل. يعني غادي تكونيكتي الجيميل عندك في بورطابل جديد ودير غير سانكرونيزي ويتسانكرونيزاو لي كونتاكت. بلاش ما عندكش انت الجيميل بغيتي تابلودي الكونتاكت القدام في جديد، كدير لهم سوفغاردي سو فورم ديال واحد لو فيشي كيتسمى سي في اس سي، ومن بعد كتشدهم كيكون واحد الفيشي صغير هو تشدهم كتونجستريهم في البورطابل الجديد. من بعد كدير ابلودي ولا تيليشارجي هذوك لي كونتاكت كتانستاليهم تو سامبلوم.
بحال نفس الشيء غادي نديرو هنا. نتسناو يتكونيكتا، راه المشكل في الكونيكسيون ثقيله شويه. شنو قال لك هنا؟ قال لك لا واش en cours. Merci de patienter. Se connecter au serveur. فوالا، هو عطينا سويفون. نتكونيكطاو مثلا هنا، شنو عطينا سيرفيس ندير نخدم في الاولاني شان سويفون. فوالا، نو ادريس ميساجري سي بون مو باس. ديجا عطينا هادشي هذا. علاش كيعطينا هادشي؟ نورمالمون مخصوش يعطينا هادشي هذا، حيت الديس هذا خصني ندير غير على هكا ديال روشيرشي لا كونيكسيون ديالو، خصو تكونيكتا. فوالا، لا كونيكسيون تو تيرميني كونيكسيون دو كونت. مزيان، سويفون. الا ما عطاناش كاع، ما عطاناش، نقدروا نصاوبوا كاع ميل جديد حنا. ياك ونطوندو يعطينا، غنمشيو كاع نصاوبوا. فوالا، ومازال كيعطينا المشكل. عرفت علاش كيعطينا المشكل؟ ما صحيح مو با صحيح. واخا نفيرميو كاع حنا هادي، نعاودو من الاول. سويفون. سويفون.
غنخدمو فيهم بجوج او ميم طون. فوالا هو عطانا هنا مزيان. فوالا ها هو تاجوتا ونديرو تيرميني. وغيبقى تيليشارجي لي دابا غير لي زيميل اللي كانوا عندي في هذاك الكونت. سا ديبون على الكونيكسيون اللي عندكم. الا كانت عندكم كونيكسيون مزيانه غيكون هذا البروسيدير تري رابيد. كانت كونيكسيون موين راه غادي تعطل شويه. فوالا ها هو لا فاسافون ديال هاد اوتلوك ديالنا. هنا غادي يعطيني لو نومبر ديال لي زيميل اللي عندي. دابا انا حليت ايميل واحد اللي هو هذا، نقدر نحل فيه بليزيور ايميل. راه ماشي نحل غير هذا الميل هذا، نقدر نحل بزاف ديال لي زيميل. سي بون غيبقى يبانوا لي هنا كاع لي زيميل اللي انا حليت غيبقى يبانوا لي انا هنا. فوالا هما بون. فوالا هما لي زيميل اللي عندي انا دابا هنا. مزيان. دابا اول حاجه قلنا غادي نبداو بلي كونتاكت. نشوفوا لي كونتاكت. فوالا فوالا هو الفيشي كونتاكت كاين في هذا. هنايا عندنا في فيشي. شوفوا هنا فوالا لي كونتاكت اجوتي ان كونت اجوتي مزيان. فوالا
مزيان. فوالا هما لي كونتاكت اللي عندي انا دابا هنايا. هاد لي كونتاكت ممكن لي انا نكري ان كونتاكت، واحد نوفو كونتاكت. فوالا ها هو كونتاكت ديالي. كري مثلا نجربوا دابا نكريو مثلا ان نوفو كونتاكت. فوالا هاد لا فينيتر اللي كتخرج لنا فيها لي زانفورماسيون ديال هاد لو كونتاكت اللي عندنا، لو نون ديالو، لو نون ديال النيميرو التليفون اكسيتيرا. ولكن شكون اللي كيهم اهم حاجه هو لادريس ميل ديال هاد الكونتاكت هذا. فوالا غير لادريس ميل ديالو هي اللي كتهمنا. مزيان. مثلا هنا هذا نون كومبلي، مثلا نسميوه مثلا هذا مثلا محمد. فوالا سي بون. نشوفوا لادريس الكترونيك نسميوها مثلا محمد مثلا ارباط مثلا جيميل .com. فوالا هادشي اللي كيهمنا حنايا في الكونتاكت هذا، ونديرو ليه اونغوجيستري و فيرمي. فوالا بروميير كونتاكت. اجوتي اون اوتر كونتاكت مثلا عندنا مثلا هذا كريم. سي بون. لادريس ميل قلنا هي اللي كتهمنا. جيميل .com اونغوجيستري. فوالا هاد لي كونتاكت فاش كيهمونا مزيان، فاش كنستعملوهم كتبان ليتيليتي ديالهم. ملي غادي نجيو ليطاب الثانيه ديال مثلا اونفويي ان ميل. سي بون. اونفويي ان ميل. ولا تقدر دير ان جروب مثلا، كري ان جروب اوليو باش نصيفط مثلا لهادو بجوج، نبقى نصيفط لهذا ولا هذا، ندير نكري ان جروب دو كونتاكت مثلا نسميها جروب دو كونتاكت مثلا ادمينستراسيون مثلا ادمينستراسيون. فوالا هادي ديال جروب. سي بون. فوالا sinon le groupe Pitchkria. Et nous pouvons créer le groupe pour le moment, vivre ici plus tard à l'âge. واخا نديرو ليه هنايا بريفي. كاين دي بروبليم ديال لي دغوات، ما يقدرش يعطيني هذا لاكسي باش انني نكري ان جروب. المهم فاش كتكري ان جروب كيبان عندك هنا جروب دو كونتاكت، كيبان عندك هنا جروب دو كونتاكت. اوليو باش تصيفط مثلا بغيتي تصيفط ان ميل هذا وعاد تصيفط ميل انت كتعزل في الايميلين حنا غادي نشوفوها دابا. كتعزل لو جروب وكيتصيفطوا لهم لي زيميل بجوج. مزيان. هاد لو كونتاكت هذا سيبوزون انا كرينا بغينا نعاودو موديفي فيه تو سامبلومون تعاود تكليكي عليه ولا تعاود دير ليه غير هكا موديفي. فوالا هي موديفي لو كونتاكت. وجي جنا تبقى تموديفي داكشي اللي عندنا. تزيد ليه كما بغيت نزيد ليه التليفون مثلا، بغيت نزيد ليه التليفون دو طرافاي 06. هذا هو التليفون ديالو صافي. وجو فاليد اونغوجيستري انا موديفيتو. سي بون. بغيت نسيبريمي راه تو سامبلومون تكليكي هنايا سيبريم. كاين بليزيور اوبسيون على هاد الكونتاكت، كريي، تسيبريمي، تموديفي، تاجوتي اللي مثلا شي انفورماسيون اخرى، تاديري لواحد لو جروب، تحيدو من واحد لو جروب. يعني كاين بليزيور اوبسيون. من بعد غادي نجيو دابا الاخر لونفوا ديال لي ميساج. فوالا لونفوا ديال لي ميساج اون فا فيرمي هادي كونتاكت.
nouveau message électronique. فوالا هاد بغيت نوريكم هنا اهم حاجه في هاد لونفوا ديال لي ميساج، لان البليبار يكون دار لونفوا ديال لي زيميل. غير هو نوريكم واحد الحوايج اللي هما تري امبورطون في هاد لونفوا ديال لي ميساج. شنو هو الفرق ما بين هاد ا وهاد سي سي؟ وعاد كاينه هنايا اون اوتر فوالا هاد سي سي. الفرق بينات هادو هو اهم حاجه في هاد لونفوا ديال لي زيميل. اول حاجه الا كنت غادي نصيفط مثلا جروب، مثلا عاقل على السميه، تو سامبلومون نكتب مثلا محمد، فوالا راه غيطلع لي هو اوتوماتيكمون الايميل. ما بغيتش اوتوماتيكمون نكليك على هاد ا ويعطيني الناس اللي معايا. فوالا الناس كاملين اللي عندي انا هنايا غيعطيهم ليا. غادي نجي مثلا بغيت نسيليكسيوني شي واحد، كليكي عليه اي فوالا غادي يعطيني كون الميل ديالو. سي بون. شنو الفرق ما بين هاد ا وهاد سي سي؟ ا سي سي مثلا عندنا واحد لا سوسيتي كتريتي لي بروبليم، هذاك واحد لو تكنيسيان كاين تما كيصاوب مثلا هو اللي كيتريتي لي بروبليم ديال ديك لا سوسيتي. جاه واحد الميل بان اليا ان بروبليم مثلا في سيرفيس، مثلا سيرفيس بونك، سير شوف لنا داك المشكل اللي كاين في سيرفيس بونك. مشى داك لو تكنيسيان الى ريباري لو بروبليم، يعني قاد هذاك المشكل اللي عندهم تما قادو. من بعد غادي يصيفط واحد الميل، غادي يصيفط مثلا للسيرفيس، مثلا لهذاك اللي صيفط ليه الميل، مثلا الريسبونسابل سيرفيس تكنيك هو اللي ريسبونسابل على هاد لي بروبليم، هو اللي هو اللي ادريسا ليه بان راه كاين واحد البروبليم في سيرفيس بونك. قال لي سير شوفوا ليا، مشى قاد هو البروبليم وغادي يرد عليه. في هاد غادي يدير هنا الميل ديال مثلا ديال هذاك ريسبونسابل ديال سيرفيس تكنيك، يقول لي بان فوالا هذاك البروبليم اللي عطيتيني راني قديته. غيجي هو هنا في هاد السي سي بغى يعلم مثلا هو مثلا الرئيس المباشر ديالو، مثلا هو داك مثلا لو ديريكتور ديال لا سوسيتي، بغى يعلمو هنا هذاك لو ديريكتور، غير غادي يعلمو هذا. غادي يجي مثلا واحد الايميل انفورماتيك، يعني ما غاديش يعني ماشي هو كونسيرني. مي شنو غادي يبقى الفرق؟ هو ان هاد ديستيناتير اللي كاين هنا والديستيناتير اللي كاين هنا بجوجهم غيعرفوا بان الميل وصل لي زوطخ. مثلا راه عرف بان هذا راه عارف الميل بان راه مشى للديريكتور واخا تكتب هنا، وهذا راه عارف بان الميل الديريكتور حتى هو عارف بان الميل راه مشى لو سيرفيس، شاف سيرفيس تكنيك. مزيان. سيبوزو انك انت بغيتي تصيفط لبليزيغ بيرسون، مثلا عندي اون اوتر سيتياسيون، عندي مثلا واحد جروب، واحد القسم مثلا ستاجير، وبغيت نصيفط لهم واحد الايميل، بغيت نعلمهم، نقول لهم واحد الميل مثلا نعلمهم بان راه كاين فوالا واحد لي فاكونس، واحد العطله من الى. ولكن انا فاش بغيت نصيفط لهم لي زيميل، هذوك لي زيميل بيرسونيل ديالهم، يعني حتى واحد ما بغا يعرف الميل ديال لوطخ، بحال الشكل ديال نيميرو التليفون، واحد ما بغاش يعرف الميل ديال الاخر. سي بون. شنو كندير لي زيميل ديالهم كاملين هنا، وكيوصلهم الميساج. ملي كيوصلهم الميساج ما كيشوفوش لي زيميل الاخرين اللي وصلهم حتى هما لي ميساج. كل واحد كيوصلوا غير الميساج ديالو، وكيعرف بان راه وصل ليه غير هو، ما كيعرفش لي زوطخ ميل اللي وصل ليهم. مزيان. هذه هي اهم حاجه في هذا لونفوا ديال لي زيميل، هاد ا والسي سي والسي سي. سي بون. هذا هو الفرق بيناتهم. عاد كاين حوايج اخرين هنايا، جوان واحد لو فيشي، يعني فيشي مثلا ايماج ولا بي دي اف ولا وورد اكسيتيرا. يعني لي فيشي ممكن انك تجواني هنا لي فيشي. وعاد فاش كتجي كتكتب هنا كيعطيك واحد لو بتي اوتي ديال بحال ديال الوورد، لي كولور، البوليس، لا طاي اكسيتيرا. سي بون. هادشي اللي كاين في لونفوا ديال لي زيميل. من بعد غادي نشوفوا لا ريسيبسيون ديال لي زيميل. في لا ريسيبسيون ديال لي زيميل، non on ne veut pas enregistrer. Voilà la réception ديال لي زيميل ديالنا. فوالا عندي انا هي لا بواط ريسيبسيون. تو سامبلومون شنو عندي هنايا؟
كنجي نكليكي على فوالا على الميل كيعطيني الميل ديالي هنا مزيان. كاين دوطخ ميل كيكونوا مختلفين كنلقاو فيهم واحد لو تريمبول، واحد الشعار ديال لو فيشي. بلاتي نشوفوا دو اونفويي ميساج نوريه لكم مثلا. فوالا هاد ليكون هذا الصغيور هذا، شوف هاد ليكون هذا لو لقيناه في شي ميل هنا، عرف بان داك الميل il contient واحد لو فيشي مزيان. il contient واحد فيشي، يعني راه فيشي هذاك الميل الا بغيتي تيليشارجي اكسيتيرا. مي هذوك لي فيشي راه يسون ريسكي انك تبقى تحل لي فيشي في لي زيميل ديالك، سيرتو هاد لي زيميل ديال مثلا بيرسونيل اللي كتحل به البورطابل يقدر يكون دي فيروس اكسيتيرا. واخا راه هاد الميل كيبلوكي دي زيميل تيكونوا من عند الاخر ليكسبيديتور اللي تيكون هو انكوني كيبلوكيهم في لا بواط سبام. كتكون واحد الدوسي سبام كيبلوكي هنا، راه ما كاينش لي سبام مازال ما جاني حتى شي سبام، فكيبلوكي هذوك لي سبام. مثلا نحلوا مثلا شي واحد ديال جيميل، فوالا هو عاطيني هنا لي سبام. راه كاينين 8 ديال لي سبام. هاد لي سبام كيكونوا من عند واحد لي زيكسبيديتور اللي هما دوتو، يعني شك فيهم هاد شنو سميتو هاد الاوت شك فيهم، ولا الجيميل شك فيهم من عند دوك لي زيكسبيديتور، يعني ما عندهمش واحد لا كونفيونس، دونك كيبلوكيهم في هذيك لابارتي ديال لي سبام. يعني ايفيتي انك تبقى تحل هذوك لي ميساج ديال لي سبام، حتى الا كان شي واحد اللي هو انت الي كونفيونس انت تايق فيه، عادي ممكن انك كتحل من هذوك ديال لي سبام. هذا بالنسبه لا ريسيبسيون ديال لي ميساج. ابخي كتجي الكالوندري. هذا الكالوندري هي فين كنقادو حنايا لي غينيو، شي رونديفو اكسيتيرا. نشوفوا هنا كالوندري بلوتو. فوالا ها هي الكالوندري ديالنا مزيان. فوالا هي الكالوندري هنا كيبان ليا انا شنو عندي بروغرامي في كل نهار، شنو بروغرامي وقتاش بروغرامي. فوالا بحال مثلا هنا راه عندي كاينه نتوما. فوالا انا مثلا هنا كاين كور مع تي اس جي 101 لي تكنيسيان، فهمتي. غابيل داير لي 15 دقيقه. مثلا نجيو لهنايا اون اوتر هنا مثلا عندي هنايا فوالا واحد لو كور ما مديفينيش هنايا. فوالا ما مديفينيش هنايا ديالاش. نجيو هنا مثلا عندي ان كور، مثلا ها هو كور مع حيدو هادي باش تبان. فوالا هما كيبان لكم مثلا. فوالا الكور عندي مع تي سي او كيعطيك منين الى، وكتعطيك لا دات ولا فان. فوالا هذا هو ان رونديفو. وفاش كيقرب عندك انت كيجيك واحد لو بتي رابيل هنا بحال واحد نوتيفيكاسيون بان راه عندك واحد لو رونديفو راه قرب. كيبقى ليا هنايا في هاد لي جوغ هنا مثلا هاد الكالوندري. فوالا راه ديجا انا هنا ديجا مقادهم لي جور دو طرافاي عندي انا من لاندي حتى الفوندرودي. فوالا هاد من لاندي حتى الفوندرودي راه عندنا مثلا هنا بار ديفو بان الويكاند هو سامدي اي ديمونش. مثلا سيبوزو انا بغيت نبدل هذا من لاندي حتى الفوندرودي ندخل حتى السبت حتى هو نخدمو. كتجي لهاد فيشي تو سامبلومون فيشي اوبسيون، جي هنايا فوالا كالوندري فوالا هي كالوندري. اي فوالا هما لي جور دو سيمين دو طرافاي. فوالا شنو عندي من ديمونش حتى سامدي. انا بغيت نزيد سامدي، فوالا غادي نزيد سامدي، نزيدو غيتزاد ليا حتى هنايا. وهاد بروميير
جور ديال لا سيمين كنديفيني انا البروميير جور ديال لا سيمين هو لاندي فوالا اي جو فاليد فهو يتزاد عندي سامدي فوالا ويتزادوا عندي حتى لي رونديفو ديال سامدي شوف فوالا بحال مثلا هنا راه بروغرامين هنايا كنا بروغرامين ديك المره ديال لاكسيس هاي فوالا بغيت نشوف داكشي القديم كنجي نشوف هنا فوالا 30 مارس هنا كانت عطله افريل فوالا هما هادو اللي كنشوفو هنا شنو عندي هنا بروغرام سي بون هادشي اللي كاين في هاد الكالندري وهنا نكونو سالينا هادشي ديال اوتلوك والله تري سامبل هو ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه يعني ممكن انك تميتريزي تو سامبلوم المهم الحصه ديال اليوم يتسالات راني صيفط لكم البارح هنايا واحد البي دي اف ديال هذاك الشيء كومون كونفيغيري هذاك الميل ديالنا يعني كومون كونفيغيري هذاك الاوتلوك باش نحلوا فيه الجيميل راه صيفط لكم بي دي اف وصيفط لكم حتى داك الكور اللي هو وورد صيفط لكم هنا وصيفط لكم حتى في واتساب اللي ما قدرش يحل هنايا راه صيفط لكم واتساب كيبقاو دوك الكونترول ديال شنو سميتو الكونترول ديال لاكسيس راه غير 5 الناس دابا اللي عطاو مازال 5 الناس اللي عطاوني مازال لي زوطخ مازال ما عطاوش بغينا نلونسيو عاوتاني كونترول نيميرو 2 جاي باش نلونسيو عاوتاني كونترول على حساب هذا على حساب هاد اوتلوك وكونترول على حساب تا باوربوينت سي بون المهم نو صافي حصه المهم الحصه ديال هذا اوتلوك تسالاو وبقاو اون كونتاكت في واتساب الا كانت شي حاجه نحيد اونغيسترمون هذا